عادل حسان 18 سنة وقصيدة بالمقلوب. ولأني ما بعرفش المكتوب ولا خط حروب في مجال الغيب، ماشي الترتيب ترتيب الله، من مرة تروح الروح مني بضحك وبغني ما أقولش الآه. أنا شاعر تاه في قلوب وذنوب، أنا كل ما برمي النية وأتوب قلقاني متيم دايب دوب، وكأن المشهد بالمقلوب ويدوب أفهم وأسأل على فين، على صورة بتجمعنا الاتنين. أنا وأنت جنين جايين إمتى وبحبك فجأة تقول أنت، وهي دنيا وساقية محلك سر، عمالة بتحدف سر لسر وتمر الدور في شموس وبدور والبعد المر ما بتعديش. انا جاي بقولك رافض اعيش لو كانت ايدي ما بتصليش على كفة ايدك وتسبح، يا حبيبتي في بعدك بتدبح، يا حبيبتي في بعدك مش راضي بكتب وبقطع عالفاضي، مش لاقي مرادي وتفكيري العالم طالب تكسيري، لو فيا تسيري وبتدبي جايز هيبان المتخبي، واضحك من قلبي واغنيلك انا اصلي بشيلك هم ودم وسنين تتلم في حلم وبس. يمكن لو جيتي تعود الشمس تمسح من الامس التجعيدة والقهرف صوت التنهيدة، وحاجات لو كنت انت بعيدة دايما بتكون قلة ونقصة، يا حبيبتي ان كنت صلاح الدين مش عايز غيرك والاقصى.